تستمعون الآن إلى برنامج قضايا إريتريا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مستمعي الأكارم في راديو سلام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم قضايا إريتريا. اليوم سنناقش ونكمل الحديث عن المرأة الإريترية في أرض المهجر. ضيفي هذه الحلقة الدكتور حسن سلمان، الداعية المعروف شيخنا وأستاذنا، والأستاذة الكريمة عبر الهاتف أم محمد جواهر محمد. فأهلا وسهلا بالضيفين الكريمين، وأهلا وسهلا بكم مستمعي الأكارم، وعلى بركة الله نبدأ حلقتنا. دكتور حسن، ما هي أسباب تغيير المفاهيم لدى المرأة الإريترية في دول الغرب؟ وهل يعود ذلك إلى عدم معرفتها لدينها وواجبها كامرأة مسلمة؟ أترك الإجابة لكم دون الدخول في التفاصيل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإننا ومن خلال الحلقات السابقة وضحنا الكثير فيما يتعلق بوضعية المرأة المسلمة ووضعية الأسرة وقضية الميثاق الذي أخذه الله سبحانه وتعالى على الرجال والنساء. وهنالك قضية حقيقة قبل أن نلج إلى مسألة المرأة في الغرب لا بد التنبيه إليها، وهو أن النظام الإسلامي بشكل عام يجب أن لا نجزئه حتى لا يؤدي إلى تشويه صورته. فهو نظام متكامل، ويطلق عليه بأنه النظام التوحيدي، بمعنى كل أركان وأحكام هذا الدين تؤخذ جملة واحدة باعتبار الإسلام بنيان واحد. أي محاولة للتفكيك والتفصيل في هذا البنيان تشوه البنيان ولا تؤدي إلى الصورة الحقيقية. لحظة بالله، مستمعي الأكارم، نسيت أن أخبركم يمكنكم التواصل معنا عبر الهاتف عبر الواتس 0044747831، وموجود عندكم على الشاشة. نواصل دكتور حسن مع ذلك. حياك الله. فالشاهد، هذه مسألة مهمة جدا، لأن كثير من الناس للأسف الشديد لا يتصور هذا الجانب. وبالتالي أريد أن أقول بأن عندما نتعامل مع أحكام تفصيلية في المرأة، أحكام تفصيلية في الميراث كذا، إذا لم نربطه من قضية التوحيد الكبرى إلى إماطة الأذى عن الطريق، البنيان الكامل لهذا الدين، لن تكون الصورة صورة متكاملة. هذه واحدة. النقطة الثانية أيضا، عندما نأخذ أحكام المرأة يجب أن نأخذها ضمن أحكام الأسرة. فهنالك منظومة متكاملة لأحكام الأسرة تبدأ من أعلى الأمور، أخذ الميثاق الأول بين الرجل والمرأة في إقامة الحياة على أساس الدين، وهو ميثاق مع الله في حقيقته، ولذلك الله سماه الميثاق الغليظ. هذا الميثاق الغليظ إذا لم نأخذ كذلك أحكامه ضمن أحكام الأسرة أيضا توجد مشكلة. طيب، جميل. دكتور حسن، السؤال يقول تغيير المفاهيم لدى المرأة. ما هي هذه المفاهيم التي تغيرت في الغرب بوجهة نظركم؟ هي الجزئية لابد أن أكملها حتى تتضح الصورة، يعني أنا مرتب الموضوع. فالجزئية الأسرة، إذا لم نتصور أن المرأة جزء في هيكل لها أحكام، إذا لم تؤدي هذه الأحكام يختل المنظور. في إطار هذه الأحكام هنالك مفهوم القوامة، يعني لابد أن، ما هي المفاهيم التي تتغير؟ عندنا مفهوم القوامة من المفاهيم الكبيرة جدا في إطار الأسرة المسلمة. مفهوم القوامة في حقيقته يقوم على فكرة أن الأسرة عبارة عن مجموعة إدارية، كما أن هنالك مدينة وهنالك قرية وهنالك دولة وهنالك نظام عالمي يقوم على سلسلة من السلطات، فهنالك منظومة الأسرة في الإسلام.
ستلاحظ بأن منظومة الأسرة في الإسلام ترتيبها وتنظيمها يقوم في نهاية المطاف على تكملة فكرة الإمامة في السلطة الإسلامية فوق. فإذا أردت أن تهدم هذه الفكرة الأساسية، فكرة الأسرة وقوامة الرجل فيها، يؤدي بك إلى الاختلال على المستوى الكلي. وهذه الإشكالية الكبيرة للأسف الشديد التي لا يستوعبها كثير من الناس، وهو يتكلم عن قضية القوامة وما القوامة ويعتبرها نوع من فكرة التسلط، بينما لا. يعني أنت الآن في شركة، لو عندك شركة من الشركات فيها 7 أشخاص، لا يمكن هذه الشركة إلا يكون على رأسها مدير. صحيح. هذه الإشكالية التي للأسف الشديد المنظومة الغربية لا تريد أن تستوعب أن المنظومة الإسلامية قائمة على فكرة والله هنالك أم وزوج وأبناء. لمن السلطة؟ حدد الله سبحانه وتعالى القوامة داخل هذه الأسرة للرجل. نعم. كون والله هذا الرجل قوامته على أسرته لا يعني التسلط، لا يعني الاستبداد، لا يعني الإهانة، لا، قدر ما تعني الرعاية، الاهتمام، التربية، الإصلاح إلى غير ذلك. تمام. هذه مسألة على. فأول للأسف الشديد أول مفهوم يتم تغييره عندما تذهب المرأة إلى الغرب هي فكرة القوامة. لماذا؟ لأن الغرب يطرق على فكرة المساواة بين الرجل والمرأة ضمن منظومته. لماذا؟ الغرب مثلا عنده مفهوم الأسرة مختلف عن مفهوم الأسرة عندنا. مفهوم القوامة عنده لا، قائمة على إنه والله المرأة والرجل داخل الأسرة الواحدة شيئان متكافئان. طيب جميل. الغرب فهذه الإشكالية أول ما تذهب المرأة إلى الغرب تجد أن هنالك مجموعة من القوانين تركب عليها في رأسها وتستوعبها استيعاب معين، فتنشأ عندها ثقافة معينة مغايرة لإيه؟ للثقافة الدينية اللي أصلا أمر الله سبحانه وتعالى بها داخل الأسرة لتستقيم وتستمر. طيب دكتور حسن، كلام جميل وتأصيل رائع، جزاكم الله خير. بما أن من أهم ما تغير عند المرأة الإريترية في أرض المهجر مفهوم القوامة، دعنا نعرج دكتور حسن على فوائد إعطاء القوامة للرجل وأضرار سحب القوامة من الرجل، من خلال ضرب الأمثلة بين من التزم بالقوامة للرجل وبين من سحبها منه. جزاك الله خير. هي حقيقة فكرة القوامة للرجل أول هي فكرة حكيمة، ومن حكيم خبير ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. الله سبحانه وتعالى نعم. الذي خلق الرجل وخلق المرأة. نعم. يعلم خصائص الرجل وخصائص المرأة، يعني أشبه ما يكون، ولا يمكن سبحانه أن يظلم أحد، لا يظلم أحد وليس له تحيز. الله سبحانه وتعالى لا يتحيز لا للمرأة ولا للرجل، كلهم يعني عبادة. ما هو برلمان بشري والله التجار يتحيزوا للتجار النساء يتحيزوا، لا، الله سبحانه وتعالى فوق الجميع وينظر إلى الجميع بمصلحتهم. تمام. فخلق المرأة ضمن خصائص وخلق الرجل ضمن خصائص. فالخصائص المتعلقة بالقوة والشدة والأعمال العضلية والبدنية والتعب والشقاء والمتعلقة بالضرب في الأرض أحالها للرجل. الأعمال المتعلقة بالحنان والرحمة والشفقة والتربية والاحتضان والسكينة والحب أحالها للمرأة. يا سلام. ولا تتمنوا ما فضل الله بعضكم على بعض. في هذا السياق الرجل عليه أن يلتزم بالجزئية التي أحالها الله إليه، والمرأة عليها أن تلتزم بالجزئية التي أحالها الله إليه. هنا ضمن مفهوم الخلق لاحظ الآن إنه والله أنا كحكيم خبير خلقتكم، أنت فيك خصائص تليق بالحرب، بالفروسية، بالبطولة، بالدفاع عن الحرمات، بالإنفاق المالي. أنت هذه مهمتك، تمشي المزارع، تمشي الأسواق. المرأة لا، ملكة في بيتها. أنت كرجل تنفق عليها، أنت كرجل تدفع لها المهر، أنت كرجل تدافع عنها من ولو كانت غنية، ولو كانت غنية. يعني ولو كانت غنية ولو ورثت من أبيها وكل شيء، يعني حتى في الفقه يقال إذا هو فقير تنفق عليه مرحلة فقره وتسجلها كدين. عجيب. أي تسجلها كدين، إلا ما كان من زكاة، عندها زكاة يجوز لها أن تنفق هي عليه، لكن هو من زكاته لا يعطي زوجته. نعم. لاحظ. فهذه الفكرة يعني سبحان الله كيف أن الله سبحانه وتعالى أقام هذا الميزان العدل بين مفهوم الخلق وخصائصه ومفهوم الأمر وخصائصه. طيب عرج على مستوى الأجر أيضا. نعم. على مستوى الأجر والثواب. نعم. من عند الله. على مستوى الأجر والثواب مثلا الله سبحانه وتعالى جعل للرجال ساحات هم يتفوقون فيها في الأجور. تمام. والنساء. ومقابل ذلك جعل الله للنساء مساحات يتفوقن فيها ويلحقن بالرجال. فمثلا الرجال جعل الله لهم مثلا للجهاد في سبيل الله ضرب من ضروب المواقع التي يتفوقون فيها. تمام. سألت عائشة رضي الله عنها يا رسول الله الرجال لهم الجهاد وكذا فماذا لنا؟ قال جهادكن
جهاد لا قتال فيه، الحج والعمرة، فجعل ساحة الحج والعمرة بالنسبة للمرأة تكافح ساحة الرجل بالنسبة في الجهاد والقتال. فيما يتعلق بالطاعة مثلا، طاعة المرأة لزوجها وصلاتها في بيتها وصيامها والتزامها، من صامت خمسها، من صلت خمسها وصامت شهرها وأطاعت زوجها دخلت من أي أبواب الجنة الثمانية شاءت. فلاحظ هنا طبعا الرجال ليدخلوا من الأبواب الثمانية يتطلب إتيان أعمال ضخمة جدا. صحيح. جعل الله سبحانه وتعالى هذا المجال. أيضا جعل الله سبحانه وتعالى المرأة وهي تربي، جعل في حقوقها أيضا بالنسبة لأبنائها. لاحظ مع أن الأب هو أكثر من ينفق وتقع عليه العبء في المسؤوليات، لكن الشريعة جعلت على الأقل فيما يتعلق بالحقوق، خاصة في حقوق الرحمة والعطف والمودة، أمرت الأبناء بأن يعطوا لأمهم 3/4 ما يعطونه لوالدهم. طيب، إن قول النبي عليه الصلاة والسلام إن حسن التباعل إحداكن يعدل ذلك كله، المرأة التي جاءت وسألت النبي عليه السلام إن الرجال يعني سبقونا في الأجر فيجاهدون معك ويصلون ويحضرون الجمع والجماعات، ونحن يعني نحفظ لهم أموالهم وأولادهم، فما الذي لنا؟ نعم. فقال النبي عليه الصلاة والسلام إن حسن تبعل إحداكن يعدل ذلك كله. تحقيقكم. سبحان الله. طبعا هذا يعني من حكمة الشارع فيما يتعلق بالحفاظ على بيت الزوجية. وهنا أنا أقول ميثاق الزوجية مقدس. يعني المرأة تصور هذا الرجل لينال أجر الجهاد ويذهب حتى ليضحي بنفسه حتى ينال هذا الأجر. المرأة لقدسية البيت، بيت الزوجية، وأهمية أن يستقر هذا البيت، جعل الله سبحانه هذا الأجر الجهادي الذي فيه موت ودماء وأشلاء وغيره، جعله فقط بأنها هي تقوم بحسن التبعل لإيه؟ حسن التبعل لزوجها. تصور، نحن طبعا هنا لا ينظر فقط إلى حسن التبعل في يعني مفاهيم ضيقة، لا، تصور أن هذه المرأة التي تحسن التبعل لزوجها فإنها تساهم في العفة، تساهم في الرحمة، تساهم في المودة، تساهم في الاستقرار في البيت، تساهم في التماسك الأسري لأبنائها، كل ذلك بأنها هي أحسنت مثلا التبعل للزوج، وتنال بذلك هذا الأجر. وهذا طبعا يدرج عند الفقهاء بما يسمونه بجبر الخواطر، يعني كل ما يؤدي إلى شيء من أن المرأة يمكن أن ينكسر خاطرها فيه إلا وتجد الشريعة قد جبرتها فيه بجانب. طيب من دكتور حسن، الآن سنتوجه إلى الأستاذة جواهر حتى نسمع تعليقها، لكن أنا أريد أن يتصور معنا المستمع الكريم والمستمعة الكريمة، وتتصورون معنا أيضا اللي رب أسرة يأتي من العمل فيطرق بابه بعد أن يقول بسم الله ولجنا بسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا، فيطرق بابه ويجد زوجته قد تحسنت وتجملت ونظفت بيتها وطبخت طعامها ورتبت أبنائها وغسلتهم، ثم يقول السلام عليكم وهي تقول عليكم السلام ويدخل، ثم بعد ذلك يرتاح. هذه صورة. الصورة الثانية يأتي البيت ولا يجدها قد ذهبت إلى دوامها وإلى عملها، والأبناء إما أنهم مشتتين أو أنهم في مدارسهم أو أنهم في بعض الحضانة أو في أمور، وهكذا دواليك يعيشون. أسألكم بالله مستمعي الأكارم وكذلك ضيفي الكريمين، أي صورة أفضل؟ بلا شك أن الصورة التي يعني تنسجم مع مقاصد الشارع في المودة والاستقرار والرحمة وبناء الأطفال وتربية الأطفال والاستقرار النفسي للأطفال هي الصورة الأولى. طيب. التي يكون فيها الرجل على وهي التي حصل، عشان أعتذر عن مقاطعتكم، وهي التي فعلا تحقق قوله تبارك وتعالى في وجعل بينهم مودة ورحمة. نعم. ورحمة. نعم. وأيضا في قوله سبحانه وتعالى ليسكن إليها، فيتحقق السكن والراحة والكمال للرجل حينما قلقه خارج البيت. أيوة. وسكونه. لكن إذا هي خرجت من البيت وعملت وتساوت معه في العمل وخرجا سويا وأنفقا سويا وأصبح الأولاد لا يجدون، فكيف سيحصل إذن حقيقة هذا الموضوع؟ ولذلك أتوقع كثير من الأسر في الغرب ممن نحوا هذا المنحى الخاطئ أنهم يئنون يشتكون من هذا. أستاذة جواهر سلام الله عليك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. استمتعنا بتعليقات الدكتور حسن سلمان، ما رأيكم فيما قال؟
والله بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد. أول شيء شكرا للاستضافة. كلام كلام دكتور حسن كلام جميل جدا. معظم الكلام اللي قال هو فعلا هذا اللي المفروض يصير، لكن للأسف الشديد أنا أرى أنه هو فقط كلام وفي الكتاب، يعني تنفيذه بالنسبة لو حنتكلم بالنسبة حنقول مثلا maybe 30% فقط ممكن قوامة الرجل أو الكلام اللي قاعد يتقال ممكن يحصل في الواقع. هذا بالنسبة لأوروبا. فمش عارفة، هي عدم العلم زي ما قلنا في الأول. الرجل، قوامة الرجل بتتكلموا عنها كأنه خلاص يعني هو يعني القوامة هو ماسكها في يده، وهو مسؤول عن أهله وزوجته وأولاده، لكن قليل جدا من يفعل ذلك. والأخوات في من يفهمنا يعني معنى طاعة الزوج وهكذا يعني. وفي ما يهتموا في هذا الأمر، يعني الخروج من غير استئذان، روح يعني الواحد ممكن تخرج للعمل وهي لا تحتاجه. وزي ما قلت وفعلا في بيوت الرجل يجي من الشغل وما يلاقي زوجته في البيت والأولاد متشتتين. لا يمكن أحيانا الأسرة ممكن محتاجة أن هي تشتغل أو هو يشتغل، ما يكفي. أوكي، لكن هذا شيء يرجع، مش عارفة، يمكن يرجع لبداية الزواج، بداية الاتفاق، إيش اللي المفروض يعملوه إيش اللي المفروض ما يعملوه. قاعد تسمعوني ولا؟ أي قاعدين نسمعك ومستمتعين بسماعك، لذلك ساكتين يعني نبغى نسمع طيب، هذا الرأي. أستاذة جواهر، أنا أشوف أنه الرجل يعني إن شاء الله ما أكون أخطأ، معظم الرجال هم يعني تنازلوا عن القوامة، تنازل عن قوامة الرجل. فلذلك حتى يعني في أخوات يعني للأسف الشديد حتى ما لهم أي احترام يعني للزوج. ليش؟ لأنه هو تنازل عنها. الرجل لما حتى لو هي اشتغلت خليها تطلع تشتغل بس ساعات، يعني أنا برأيي إنه المرأة مو مشكلة حتى لو خرجت تشتغل عشان بس تطلع، يعني بحيث إن لحظة هي لحظة، ما أم محمد كيف تنازل عن نعم. القوامة؟ يعني قال لها خلاص أنت سيدة البيت، أنا سأحل محلك كامرأة، ولا كيف تنازل عن القوامة؟ أبغى أفهم يعني. أوكي، القوامة إيش هي؟ القوامة إنه لما الرجل يكون مهتم في بيته، يعني مهتم بكل مصاريف البيت وعارف إيش بيدخل إيش بيطلع، وعنده علم إنه هي فين بتروح وفين بتيجي، ممكن يوديها ويرجعها. هذه الأشياء ما أعتقد موجودة، يعني قليل جدا اللي ممكن يمارس هذا الشيء. طيب هنا طيب، المرأة أم محمد إحنا خلينا نفترض أن الرجل مقصر في بيته، فلا يصرف على بيته، ولا يهتم بتربية أبنائه، ولا يقوم بما أوجب الله عليه من الرعاية والولاية. طيب في صحيح. هذه الحالة هل يجوز لها هي أن تقوم بالقوامة فتخرج بغير إذنه وتعمل بغير إذنه وتقوم، أم المفترض أنها تقوم بإصلاح زوجها نفسه وتذكيره بالقوامة وتذكيره بالمسؤوليات التي هي عليه وتذكيره أيضا بالشماغلة ونصيحته بأصدقائه وأن تقيم عليه حقيقة يعني دعوة في الأسرة. يعني فإن حصل بينهما خلاف كما قال الله تعالى فإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. أما إنها تقول خلاص طالما أنت غير مسؤول أنا سأقوم بالمسؤولية، فتبحث عن عمل وتروح فهي الآن بهذا العمل في رأيي يعني، وإن كنت أحب أن أسمع رأيك أنت، أنها تخرج من المنظومة الإسلامية التي ذكرها لنا شيخنا الدكتور حسن. رأيك في ذلك؟ لا، هي الموضوع إنه مش إنه هو بيقول لها روحي أو هي بتخرج، هي لا شعوريا بتلاقي نفسها دخلت في عمق المسؤولية البيت. يمكن بدأت شغل كبداية على أساس إنه ما عندها حاجة في البيت، يمكن حاجة كذا تسلي نفسها، يعني شغل مش فول تايم، يكون شغل ساعات بسيطة.
لكن إذا الرجل نفسه من البداية ما عنده الشيء هذا اللي لا أنا الرجل، أنا اللي المفروض أصرف، أنا اللي المفروض مسؤول عنك، حتى لو عندك يعني زي ما قال الدكتور حسن، حتى لو هي عندها مالها لابد إن تعطيها يعني. فحتى لو اشتغلت وتصرفه على نفسها أو على بيتها، هي يمكن فاهمة إنه هذا شيء. في بعض الأخوات إحنا بنفهم إنه أي مبلغ نصرفه في بيتنا هو صدقة، فبالتالي هي بتصرف لهذا الشيء. فهي ما هو ما بيقول لها روحي وكذا، أو هي ما بتقول مدام أنت ما بتصرف خليني أنا أصرف، لا، هي لا شعوريا هي فاكرة إنه هي بتساعد البيت أنا وتدخل في شوية، لكن لا أستاذة بتدخل في جواهر، العمل من أجل أهلها. خلينا نمسك الموضوع واحدة واحدة. الآن الرجل مقصر فعلا، لا يصرف ولا يربي أبنائه ولا يعطيها حتى هي حقوقها كامرأة، هو غير موجود، مسافر ذاهب مشغول، عنده لا قدر الله حبيبات كذا، المهم نسأل الله السلامة وأن يحفظ شعبنا الإريتري من كل سوء، مقصر في العموم. هذا السؤال غير. هنا هل الحل أن تقوم هي بواجب الرجل أم الحل إصلاح طيب الرجل نفسه؟ دعينا نسمع رد الشرع في هذا من الدكتور حسن. طيب دكتور أقول لي حسن، بس كلمة بس قبل ما الدكتور حسن. حنرجع لك سيدتي، حنرجع لك، خليكي معنا، حنرجع لك. هو الأصل طيب في مسألة خاصة ما يتعلق بالواجبات المالية لا يجب عليها شيء. يعني المسألة هذه المفروض تكون واضحة. يعني هذا الرجل سواء ما ينفق يا دكتور حسن، ما عليه ترفع عليه دعوة قضائية تجلسه مع الناس، المهم لا بد من أن يلزم. إن لم يلزم فهنالك جانب آخر، هي من حقها بعد ذلك إذا كان الرجل هذا عاجز عن القيام بواجبه المالي والاستحقاقات المالية، هنالك إجراءات يجب أن تتخذ شرعا أصلا، ما في إشكال. فهي كما تفضلت لا تحاول أن تكلف نفسها أمرا ما كلفها الله به. يا سلام. إذا كان والله هنالك عذر للرجل، مثلا رجل مريض، رجل عاجز لازم سرير مثلا، هنا يمكن للمرأة بالتفاهم مع زوجها أن ترتبط بعمل وهو يدرك تماما أين تعمل وكيف تعمل، هذه قضية دعها وبإذنه وبإشرافه تمام. هنا حالة مساعدة من حقها. لا لكن في الجانب الآخر رجل جالس في البيت ولا يريد أن يعمل ولا يريد أن يقوم بعمله، هنا مباشرة واحد من اثنين، إما أنه يقوم بواجبه سواء بالصلحا أو حكما، صلحا أو حكما، ما استطاع أن يقوم بواجبه من حقها أن تفسخ العلاقة بينها وبينه لتنتقل بعد ذلك العلاقة الشرعية إلى شخص آخر. طيب شيخنا، يعني هنا لأنه هي برضو هي إيش؟ صحيح، هي القوامة انتقلت من أبيها إليه، وهي في نهاية المطاف المرأة دائما مرعية، كانت في قوامة أبيها وانتقلت إلى قوامة إيه؟ زوجها. تمام. هذا الزوج رفع عنها قطاع القوامة، يفترض أصلا أن تعود إلى قوامة من؟ قوامة أبيها أو أخيها، لأنه فعلا أن تتركها هكذا يعني في الصحراء كما يقال، هذا إشكال كبير جدا. فأنا في تقديري هي تلزمه صلحا أو حكما بواجبه الشرعي ويلزم بهذا الموضوع، لكن أن تقوم هي بالواجب وتسقط الواجبات الأخرى والتي في نهاية المطاف خطورة ما تذهب إليه المرأة في هذا النوع من المعاملات للأسف الشديد، هو أن هذا الإسقاط للقوامة لا يقف عندها، ولكن يسقط القوامة الأبوية على الأبناء أيضا، فالأبناء ينظرون إلى والدهم بنظرة ازدراء واحتقار، وبالتالي يصعب حينها مسألة التوجيه والتربية التي يجب أن يقوم بها الزوج أو الأب على أبنائه. حينها تكون أنت على الأقل مقصود الأسرة وترابطها وتماسكها وقيام الوالد على الأقل بتربية أبنائه وتوجيههم أيضا يحصل فيها إشكال. طيب دكتور حسن، نعم، معناه نحن نلخص هذا الكلام، نقول على المرأة أن تتقي الله سبحانه وتعالى فتذكر زوجها. نعم. نصحا صلحا حكما. هذه ثلاثة خطوات. نصحا في داخل البيت، فإن لم يستجب تطالب بالطلاق. طيب عند الطلاق سنعود. نعم. سنعود إلى عند الطلاق، خصوصا أن فيها قضايا تتعلق بأحكام شرعية مهمة. نعم. أستاذة جواهر، استمعنا إلى الحكم الشرعي الآن أنه لا يجوز للمرأة أن تقوم هي بهذه المهام دون ما أن تقوم بالنصح والصلح والحكم. تعليقك؟ طيب كلامكم جميل جدا جدا جدا، يعني لو سبحان الله لو نفذ منه 50% كان صلح الأمر. يعني لما تقول إنه إن هي ما تقدر، طيب أحيانا إيش بيصير هنا؟ البيت يكون مسجل باسم المرأة، طيب زي ما قلنا اليوم الأسبوع اللي فات،
اليوم البيت بيكون مسجل باسمها، وإذا وإذا الزوج بيشتغل ما لهم أي مساعدات من الحكومة. إذا هو ما دفع الإيجار، ما عمل ما دفع الفواتير، إيش حتسوي؟ حتخرج من البيت وتنطرد هي وأولادها وتتشرد؟ يعني هو ما شال مسؤولية، سايب المسؤولية لها هي. فلا بد إن هي حتلاقي شغل إذا عندها يعني خبرة إنه هي تعمل أي شيء تقدر توفر أي لا حول ولا قوة إلا بالله، يعني إنه هي تشتغل وتساعد ابشري أهلها ابشري ابشري، تكلمي باي لغه، تتكلم باللغه العاديه يا أم محمد، مش لازم بالفصحى. خذي راحتك، خذي راحتك نعم. سيدتي العزيزه، يعني لا تتكلمي، خذي راحتك، اعطينا ما في نفسك. بارك الله فيك. لا هي الحكاية إنه يعني كثيرين يعانوا من هذا الشيء، زي ما قلت هم بيدخلوا في الموضوع ده غصب من غير ما يقصدوا، يعني من غير ما يكونوا هم حاسين إن هم قاعدين يساعدوا وبيدخلوا فيها وما يقدروا يطلعوا منها. ما المشكله استاذتي الكريمه؟ احنا مسلمين وخلقنا الله نعم. عز وجل لعبادته، طيب. وامامنا قبر، وامامنا اهوال يوم القيامه هذا وحساب هذا وعقاب. ما حد عمل فيه حساب، ما هذا عاملين له كله الرجل. لا مصيبة. حتى إذا المرأة، ما في إذا رجال ما شاء إحنا الله. إذا أجل هنا عندنا إشكالية، إذا ما كنا نعم. نعمل حساب ليوم القيامة نحن إذا في غفلة، والله نهانا عن نكون من الغافلين، ولا تكن من الغافلين. إحنا عندنا حساب وعقاب، ولذلك الناس في غفلة إذا ما تنتبهوا، يقول عليه الصلاة والسلام. إحنا خايفين على أخواتنا وعلى إخواننا كمان. حتى الرجل من قال إنه هو بريء من هذه الأمور؟ والله هو السبب أصلا، هو السبب لضياع المرأة ولخروجها من بيتها. لو قام بواجبه والله ما حصل هذا. لو قام الرجل وكان قائما فعلا والله انت ما حتخرجين من البيت. لو خرجتي اكسر رجولك، او قال لها لو خرجتي والله البيت حيتهدم. انا ساقوم بواجبي وانفق عليك وانفق على ابنائك، ان شاء الله اشتغل ليل ونهار. ما كانت تخرج المرأة، لكن أنا هو احترامي لكل رجل فعلا يقوم. في رجالة ما شاء الله أنا أعرفهم، في ما يخلوهم يخرجوا لأي الأسباب، حتى لشوبينج، حتى أشيائهم الخاصة هم بيجيبوا لهم. يا هذا سلام الرجل يا أحيانا في سلام. من الأخوات كمان ما تقدر للأسف. الرجل اللي بيسوي هذا ما بتقدره، يعني هو التقدير جاي من نقطة، تقدير جاي من جانبين. في رجال ما شاء الله ما مقصرين في بيتهم، يعني ربنا يحفظهم ويكمل لهم يعني. وفي آمين. أخوات ما بيقدروا هذا الشيء. أنا عن نفسي أخوات بيسألوني يجيبوا بعد ما يجيبوا أطفال وكذا يقولوا خلاص نبغى نرجع الشغل. أقول ليش ترجع الشغل؟ محتاجة يعني زوجك ما هو قادر يكمل، يعني ما قادرين تعيشوا بالمبلغ اللي أنتم بتدخلوه. تقول لي إلا طيب ليش غاوية تعب؟ يعني أنت حتاخذي مسؤولية برا والبيت. المشكلة اللي بتيجي إنه الحرمة فعلا بتكون تعبانة برا في البيت بالشغل، تخرج معاهم وتدخل معاهم زي ما قلت. البيت حيدخلوه مع بعض ويخرجوا مع بعض، وعندها مسؤوليات زيادة، يعني عندها مسؤولية برا وعندها مسؤولية داخل البيت، وعندها الأطفال برضو، يعني في هوم وورك وفي مدارس وفي أشياء تروح بعد المدارس، يعني قرآن كان أو سباحة كان أو أي شيء. فهي العبء الكبير هو على المرأة، يعني إلا من رحم ربه. الرجل أنا ممكن. والله أنت أم محمد جزاك الله خير، ذكرتيني ببعض النماذج. أنا أعرف أسرة درسوا معانا في الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، وانتقلوا إلى دول الغرب دون تحديد. وفي دول الغرب اجتهدوا الحقيقة أن لا تخرج المرأة، وأن يخرج الرجل فقط. ورغم أن النظام يلزم إما أن تخرج المرأة أو أن الرجل يبذل قصارى جهده فيتمم المعيشة يعني. فصار الرجل يشتغل 12 ساعة وهي تحفظ أولاده في بيتها. فهي قامت جزاها الله خير بتحفيظ أبنائه كلهم حتى حفظوا القرآن ما شاء الله. وهو جزاه الله خيرا قام بالعمل وينفق ليل ونهار من أجل أسرته، ويعني أدخل أبنائه مدارس وجامعات عندكم في لندن
بدون ما يدفع دينارا واحدا من الربا، ويقول كنت أعمل والله ليل ونهارا. وهذه المرأة أيضا في بيتها كانت تدرس وتعلم القرآن وتصنع بعض الحلوى وبعض الأمور، حتى فتح الله عليهم فشروا بيتا ودرسوا أبنائهم، كلهم أبنائهم من حفظة كتاب الله، وتخرجوا من أعرق الجامعات عندكم، وما خرجت من بيتها ولا ساعة واحدة. تخيلي صحيح. هذا النموذج العجيب المبارك، ما شاء الله تبارك الله. هكذا من يتقي الله يجعل له مخرجا. ليست القضية أننا نحن في ظروف صعبة وإحنا لا والله، ولكن الحقيقة من يتقي الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومثل هذا النموذج ليس واحد ولا اثنين، في مجموعة، ولكن أنا من وقفت عليه حوالي 3-4 أسر، لكن ما شاء الله تبارك الله أنتجوا لنا أسر وأبناء حفظة هذا تعليقا لكلامك. لا في كلام. طيب في طبعا أستاذة جواهر خليكي معنا، في اتصال على الهاتف. اتصال، تفضل يا أخي. أستاذ حسني تفضل. يا هلا والسلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا أستاذ حسني. بارك الله فيك شيخنا الفاضل. في رداءة في الصوت، لكن محاول أريد. من أين تتصل؟ من أين تتصل؟ من أين تتصل؟ كنت أريد أختار. انقطع الاتصال. طيب يعود إلينا إن شاء الله. تفضل أستاذة جواهر. إنه المرأة يعني معظمهم، يعني المرأة اللي تحتاج تشتغل لازم هي بتروح بتشتغل ويكون مسؤولية كله عليها. زي ما قلت، لو المرأة ما في مرأة يعني تبغى تعب نفسها صراحة، لكن لو هي اضطرت إن هي تحطت في ظرف إنه هي لابد إن هي تشقى وتتعب عشان أولادها، هتتعب. مصاريف ما بيكفي أحيانا، لأن الأطفال بيروح عندهم أشياء بعد المدرسة، في قرآن، في مدرسة عربية زي ما قلت، ومش كل الناس اللي بتعرف متعلمة نفسها. عشان كذا كنا بنقول الأم لو هي تعلمت وقرأت وعرفت يعني الأمور دينها، كان يعني السيستم تبع البلد اللي هي عايشة تقدر تتأقلم معه وتقدر تساعد أولادها. حتى تجلس. أنا أتوقع أيوة، لأنه أحيانا الواحد ما بيلاقي وقت يجلس مع أولاده. أنا من الناس اللي بتشتغل، يعني أنا أديك نموذج يعني عن نفسي. أنا كنت باخذ أولادي من الصباح أخذهم مدرسة، أرجع وأنا راجعة أخذهم. الله المستعان. وهذا أنا متزوجة يعني. الله المستعان. الله وأنا راجعة برجع البيت وباخذ أولادي يعني ومع بعض يعني نكمل. طيب هل أنت أستاذة جواهر، هل أنت الآن مرتاحة؟ أنت نموذج الآن أمامنا، تعملين في الصباح وترجعين بالليل. هل هذه الحياة حياة تعتبرينها حياة كريمة فعلا؟ أنت مرتاحة يعني تنطبق على أنوثتك كامرأة؟ هي ما تنطبق على الأنوثة كامرأة. هي زي ما قلت، طبيعة المرأة هي بيتها. يعني لو اشتغلت، أنا بقول لو حتشتغل عشان بس ما تكون مقلقة. أحيانا لما تكون قاعد في البيت ما تعرف إيش اللي حوالينك اللي قاعد يحصل، كمان مصيبة هي بتكون، لأنه بعدين تنفجر ما تعرف إيش تسوي. المرأة لابد إن هي تكون عارفة، بس مو ضروري إنه كل حاجة تعرفها لازم تطبقها. طيب أم محمد خليك معنا في اتصال، حنرجع لك في اتصال. تفضل أستاذي. شكرا، يعطيك العافية فضيلة الشيخ. اسمي حسني رباط، مقيم في المملكة المتحدة في لندن أوروبا. بالنسبة لحقوق المرأة، نحن صار لنا، أنا من الناس الناشطين هنا، يريد يعني ندوات زي دي تكتر، لأنه صار اختلط علينا أمور كثيرة. مثلا في أوروبا موجود حقوق المرأة محفوظ، ولكن يختلف المهام الأب الزوج والزوجة. ففي مثلا المرأة بعض النساء يروا انه من واجب الرجل ياخذ الاطفال الى مدرسه ويرجعهم، اذا نحن نتكلم على سن صغار مثلا. فيريد تكثر ندوات زي دي، مثلا كل واحد له في حقوق، ولكن احيانا الظروف تختلف، وبالتالي ممكن الرجل ممكن يعمل يعني الشغل اللي المفروض يعني تقوم به الزوجه. يعني طبعا الاشياء اللي ربنا سبحانه وتعالى خلق جسم الرجل والمراه يختلف على اساس فيه مهمات محدده معروفه. هي انا اقصد في المسؤوليات يعني. نعم. لما تجي في الغرب الظروف تختلف. ففي بعض الشيوخ ما عايز اذكر اسمائهم كانوا
ضيوف هنا في هذا السلامسل نعم. كانوا مثلا دعاة انه المرأة الطفلة ما تدرس، فإذا هي ما درست كيف تكون متعلمة وتكون امرأة مثقفة وأم واعية تربي جيلها؟ للأسف موجودين في ناس، وفي نفس الوقت كمان في بعض النساء يستقلوا القوانين تبع الغرب الموجودة اللي هي يعطيها حقها هي، بما فيهم يطردوا من البيت. احنا ما عايزين نخش في التفاصيل، ولكن أكيد لكم فكرة إنه بعض النساء إنه تم طيب الوقت قصير، أنت نصيحتك ما هي؟ نحن الآن هل تعتقد أن هذا التقصير هو ناتج عن جهل بحقوق المرأة والرجل أو هو ضعف إيمان؟ لا، هو عن جهل هو، وبعض الناس عم بيستقلوا الدين، وبعض النساء يستقلوا القوانين تبع البلد. فنريد الندوات اللي قاعد تعملوها دي تكتر على اساس كل واحد يعرف حقه القانون الشرع ايش ادوا من الحقوق للمراه وللرجل. واحد ما يكون قوامه تحصل تجاوزات كثيره من الرجال وتجاوزات كثيره من النساء. فالندوات لو كترتوها لنشر الوعي واستقلال الدين بشكل صح واستقلال القوانين بشكل صح افضل، لانه انا برضو بعرف جزء من القوانين اللي في غرب. جزاكم الله الخير. شكرا أستاذ حسني. تسمع إن شاء الله تعليق الدكتور حسن سلمان وتعليق الأستاذة جواهر. مستمعي الأكارم فاصل ونرجع إليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الهجرة النبوية من مكة المشرفة إلى المدينة المنورة حدث تاريخي عظيم، فقد كانت فيصلا بين المرحلة المكية والمرحلة المدنية، وحملت في طياتها معاني التضحية والصحبة والصبر والنصر والتوكل والإخاء، وجعلها الله طريقا للنصر والعزة ورفع راية الإسلام. إن دروس الهجرة الشريفة مستمرة لا تنتهي ولا ينقطع أثرها، ومن هذه الدروس التوكل واليقين. إن المتأمل لحادثة الهجرة والتخطيط لها يدرك حسن توكل النبي صلى الله عليه وسلم على ربه ويقينه أن الله حافظه وناصر دينه. يقول أبو بكر رضي الله عنه: نظرت إلى أقدام المشركين ونحن في الغار وهم على رؤوسنا، فقلت يا رسول الله، لو أن أحدهم نظر إلى قدميه أبصرنا تحت قدميه. فقال: يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟ وهذا التوكل لا ينافي أو يتعارض مع الأخذ بالأسباب، فقد شاء الله تعالى أن تكون الهجرة النبوية بأسباب عادية من التخفي والصحبة والزاد والنار. تستمعون الآن إلى برنامج قضايا إريتريا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مستمعي الأكارم، عدنا إليكم. دكتور حسن، استمعتم إلى تعليق الأخ، نريد منكم تعليقين. الأول على ما ذكره الأخ من أهمية التعليم والتدريس ومعرفة الرجل والمرأة حقوقهما والتذكير الدائم. الثانية فيما يتعلق لو وصلنا نحن إلى لا قدر الله درجة الانفصال، يعني تمشيا بما ذكرتم أنتم من أن المرأة تبدأ ابتداء
بالنصح ثم الصلح ثم الحكم. وصل الحكم إلى الانفصال، فما الذي ينبغي عليه أن تكون عليه المرأة حين الانفصال، وما الذي ينبغي عليه الرجل أن يكون حين الانفصال؟ يعني الشريعة جعلت أحكام، مثلا أن لا يطلق الرجل وقد جامع امرأته، أن لا يطلقها وهي حائض مثلا، وإن طلقها فتبقى 3 أشهر في بيت لا تخرجهن من بيوتكن. حول هذا تعليقكم. أيضا هناك حقوق أيضا، فإذا طلقها القوانين الوضعية ما الذي ينبغي على الحكم في الانفصال، والقوانين الشرعية أو ما وضعه الله سبحانه وتعالى وما شرعه جل جلاله في مثل هذه الأمور. نريد في هذا حقيقة تعليق مهم جدا ونصيحة لكلا الصنفين الرجل والمرأة. هي على كل دعنا نؤكد على أن كل الحياة تقوم على أحد أمرين أو الجمع بينهما، إما أن تكون العلاقات علاقات تراحمية أخلاقية، وإما أن تكون تعاقدية، بمعنى أنه أشبه ما تكون بالوظيفة، الموظف له واجبات ويؤدي هذه الواجبات ويراقب من المدير وكذا. فالحياة الزوجية على وجه التحديد الأصل فيها أنها علاقات أخلاقية قبل أن تكون علاقات قانونية تعاقدية. لا بد أننا نستصحب هذا، بمعنى أنك وأنت تتعامل مع زوجتك تستصحب البعد الإيماني، هذا جانب، تستصحب عملية الأجر، تستصحب عملية الثواب، وأن ما تفعله أنت ليس فقط لها إنما لنفسك. يعني حتى اللقمة التي يضعها في فم امرأته له عليها أجر. يا سلام. يأتي أحدنا زوجته ويكون له أجر، يقول نعم أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه وزر؟ انظر إلى أنه كيف يعني هذا البعد الإيماني، البعد الأخلاقي، البعد التربوي عندما يغيب تتحول العلاقات تعاقدية. خياركم لنساء. فلما تتحول العلاقات إلى علاقات تعاقدية هنا تبقى قوانين، والقوانين بطبيعة الحال مشكلة، هي لا تقوم عليه أسر أصلا، يعني الأسر لا تقوم على هذا النمط من القوانين. لما قال الله سبحانه وتعالى سكن ومودة ورحمة، لاحظ هذه العبارات وهذه الدلالات القرآنية. فالأمر الذي نحب أن نؤكد عليه، أولا علينا أن نستصحب هذه القاعدة، ثم المرحلة الثانية نقول في أن العلاقات تقوم على العدل كمرحلة تالية، بمعنى العدل أداء الواجبات والحقوق من الطرفين، هذا عليه واجب يؤديه وهذا عليه واجب يؤديه من الطرفين، اللي هو رعاية المعروف بينهم. النقطة الثالثة وهذه أهم، لأنه أحيانا بعض الأسر يكون الرجل مثلا لا يستطيع أن يقوم بكل الواجبات، وهنا يعني أحيانا بعض كتب الفقه تذهب مثلا حتى في قضية الخدمة، الطعام، الشراب، بعض الكتب الفقهية أو الآراء الفقهية تذهب إلى أن المرأة من حقها أن تطالب حتى في الرضاعة أن تطالب بحقها المالي مثلا. هذه لا يمكن، أحيانا بعض الناس لا يطيقها ولا يستطيع عليها. هنا يدخل عنصر الفضل والإحسان، ولا تنسوا الفضل بينكم. صحيح. فلاحظ كيف أنه تدرج معك. فأحيانا هذه المساحات إذا أرادت المرأة مثلا أن تكون حادة وأن تقيم العدل، يقول لها والله يا أخي سوي لنا الطعام، يقول والله ليس واجبي. طيب دكتور حسن، كلام جميل. مرحبا. معنا الشيخ أبو الرشيد محمد جمعة، نائب الأمين العام لرابطة علماء إريتريا. أهلا وسهلا بشيخنا الفاضل وتاج راسنا. السلام عليكم شيخ محمد جمعة. مرحبا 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 بالقمرين النيرين. حياك الله يا شيخنا. مرحبا مرحبا، نورت الإذاعة ونورت الشبكة. أهلا وسهلا بشيخنا، تفضل. جزاكم الله خيرا. وأنا يعني عندي بعد قليل خطبة الجمعة، وبالتالي سيكون كلامي مختصر، لكن أنا استمعت إلى جزء من الحديث من قبلكم، واستمعت إلى مداخلة الأخت جواهر والأخ حسن الرباط. وفي الحقيقة هذا الموضوع يعني تحديدا لا أدري أنا الآن هو هل موجه لقضية المرأة في داخل الوطن، أم وهي لها تحدياتها، والمرأة داخل الوطن أخرجوها من البيت وتعمل في أعمال سخرة وفي ساوى وفي التجنيد وإشكالات وغيرها، أم الكلام موجه لشعبنا الإريتري العايش في الوطن العربي، حيث القيم والتقاليد الإسلامية الراسخة والهدوء والاستقرار ربما، ويعني استقرار الرؤية
الكاملة والمنظومة الإسلامية لقضايا المرأة. أما الخطاب موجه للغرب وتحدياته وإكراهات المرأة في الخروج. نعم، هو الثالث، والتحديات هو اليومية التي الثالث، تواجهها. هو التقسيم الثالث شيخنا أبو رشيد، هو التقسيم الثالث فعلا. المرأة في أرض المهجر بين قوسين الغرب، هذا الذي نحن نتحدث عنه ونعالج القضايا الأسرية نعم هناك. نعم نعم. فإذا كان نعم واصل، نسمعكم شيخنا. هلو. نعم شيخنا نسمعكم. سمعت تداخل أصوات. المهم، إذا كان الكلام موجه إلى المرأة الإريترية في المهاجر في الغرب، ف عندي بعض القضايا، مثلا لو أخذنا فقط نقطة واحدة من النقاط التي ذكرها الدكتور حسن، أنه الرجل ليس له أي حق في مال المرأة. هذا الكلام ليس صحيح على إطلاقه. فالمرأة إذا كانت هنا في هذه البلاد هي تعمل وتذهب إلى العمل وتترك المسؤوليات على الرجل، فمثلا المرأة تخرج صباحا وتعمل 8 ساعات، والرجل يخرج صباحا ويعمل 8 ساعات، ثم إذا عاد الرجل إلى بيته لا يجد طعاما مطبوخا ولا ملابسا مكويا ولا يعني بيتا نظيفا ولا أبناء مجهزين، فهذا الرجل ينتقص من حقوقه وحقوق أبنائه. فإذا كانت هي تريد هذه المرأة أن تعمل، فلا شك في هذه الحالة لا يقال أنها الرجل لا يلمس مالها وليس له به دخل، إنما عليها أن تساهم في مصروف البيت. جميل. لأن الرجل منتقص حقوقه. ولذلك مثل هذه القضايا تحتاج إلى متخصصين في الغرب، سواء كان في القضايا الفقهية أو في القضايا الاجتماعية. فعندنا نحن هنا تحديات، وعندنا ما يسمى بفقه الأقليات، فعندنا تحديات مختلفة تماما عن التحديات التي يعني يعانيها إخواننا في المشرق. وإن شاء الله في مداخلات أخرى، لأنه الآن جاءتني الجمعة وأنا يعني مسرور جدا لخطابكم الجميل وتوجيهاتكم طيب احنا عندنا وصية يا شيخنا أبو الرشيد، ما دمت أنت ستذهب وتخطب فلا تنسى الشعب الإريتري، سواء كان في أرض المهجر أو في داخل إريتريا أو في أي بقعة من البقاع، من دعائكم الصالح. شكرا لمداخلتكم، وتسمعون التعليق إن شاء الله. أكيد. بارك الله. نعم دكتور حسن. نعم. تعليق أبو رشيد جزاه الله خيرا على الرجل ما يقال ليس له حق في مال المرأة. أنا ما ذكرته هو أن المرأة في مالها الخاص ليس للرجل حق إذا كان هو قائم بواجبه، وهي قائمة على الأقل محبوسة لزوجها وأبنائها، هنا لا يأخذ من مالها. لكن كما تفضل الشيخ، إذا كان خرجت وأخلت على الأقل بميزان الالتزام فيما يتعلق بحقوق الرجل وحق أبنائه داخل البيت وذهبت لتعمل، هنا فعلا كما تفضل الشيخ. لا هنا السؤال لماذا يسمح لها أصلا؟ ما هذه قضية أخرى، قضية لماذا سمح لها أصلا. ما أنا الآن لا أريد أن أدخل في هذه لماذا سمح وكذا، لكن هو ملاحظته صحيحة في أنها إذا خرجت من حقها أن يشترط. هم الآن الأخوات الآن يقولن ما خرجنا من بيوتنا إلا لأن الرجل لم يقم بواجبه، ولو قام الرجل بواجبه لم نخرج. طيب يبقى من تشذ عن هذه القاعدة فتطالب بالخروج دون ما أي سبب، فقط تريد أن تتفسح. في هذه الحالة هو لماذا يسمح لها أصلا؟ لماذا أنت تسمح لها بالخروج طالما أنت قائم بواجبك وتصرف عليها وتقوم بكل شيء؟ لماذا تسمح لها بالخروج؟ فإذا كان الضغط من قبل الحكومة يأتي كلامه صحيحا، يعني لا بد لها أن تخرج إلى آخره. إذا كان هذا قرار من الحكومة وقوانين غربية فربما نسمع. في دقيقتين أستاذة جواهر نريد أن نسمع رأيك في هذه النقطة بالذات التي أثارها شيخنا أبو الرشيد، وسوف نعود إن شاء الله لتعليق أخونا حسني حول ما يتعلق بضرورة حقوق المرأة كما تفضل شيخنا الدكتور حسن. تعليقك أستاذة جواهر. أيوة جزاه الله خير شيخ أبو الرشيد. هو فعلا قال نقاط مهمة. هي المشكلة أنه المرأة زي ما قلنا هي بتشتغل مش عشان هي حابة تشتغل، في زي ما قلت مش أنه الواحد عشان يتفسح وكذا كمان.
هي أحيانا بيكون دخل الرجل ما يكفي لأشياء زيادة، يعني مثلا هم عايزين يسافروا كل سنة مثلا، هي الزيادات، وإلا بالشيء اللي الدخل تبعه على حسب البلد. يعني اللي أنت فيه بلد لندن مثلا، يعني بلد غالي جدا المعيشة فيه، وعلى حسب دخل الرجل. إذا الوحدة قالت خلاص باللي يجيبه الحمد لله نكتفي به، يعني نعيش به، ما مشكلة ممكن تعيش فيه. أما إذا في زيادات زي ما قلنا، في زيادات في دروس خصوصية وفي كذا وفي كذا، بيكون عبء كبير على الرجل. فهي إذا هي حبت تشتغل أنا ما أمانع، يعني هي ممكن تشتغل ساعات معقولة، يعني بحيث إن هي ما تقصر في بيتها ولا تقصر مع أولادها ولا حتى تضغط على نفسها. هي نفسها تحتاج وقت راحة، هي بتكون مضغوطة من كتر الشغل برا والشغل في البيت، وعندك مسؤولية الأطفال ومسؤولية البيت. بيكون في مدارس ينادوك، ما في رجال كثيرين ما بيروحوا المدارس لما يكون في اجتماع. طيب استاذه جواهر، استاذه جواهر، احنا فقط عايزين يعني نحصر الموضوع. أيوة، حقوق مالها. ايوه، اذا كانت المرأة هي التي تصر على الرجل بالخروج للعمل رغم انه هو موفر لها كل شيء، هذا خطأ. هذا خطأ. طيب إذا كان هو إذا كان هو لا يستطيع أن يوفر لها، غير قائم بواجبه، في هذه الحالة هي ستخرج مضطرة مع محافظتها لدينها وحجابها والقيام بواجب التربية للأبناء، مشاكل كثيرة حسب النقاط التي سلسلها لنا الدكتور حسن. طيب في حالة إذا كان هو أصلا موفر ما يقوم به الحياة الكريمة، لماذا هي تطالب بالخروج من أجل الترفيه؟ تبغى تسافر، تبغى تروح، تبغى تجي، تبغى تنفق زيادة، تبغى تلبس يعني فوق العادة. من أجل هذه الأمور لماذا هي تخرج وتفسد بيتها؟ طيب ممتاز. في إخوة مثلا هم ممكن يسمحوا لهذا الشيء لأنه هم خايفين من تشتت العائلة وتفرق والطلاق وهكذا، يعني خروجها من البيت أكبر تشتت. هو لو اتقى الله ومنعها وصبر، خروجها من البيت أكبر تشتت أستاذة جواهر. طيب هذا شيء يرجع لها، كيف الواحد يفهمها؟ طيب في النقطة هذه المرأة كيف إحنا عندنا مشكلة في إنه إذا واحدة حطت في راسها شيء لابد إن هي تعمله مهما تكلمت مهما. هذه المصيبة، هنا المشكلة، هنا إحنا جايين هنا نعالج هذه القضية أستاذة جواهر. إذا كانت هي تعتمد على القانون وبأنه ليس له الحق أن يمنعني، أنا سأخرج، وإذا رفض هي تستند على القانون وغصبا عنه تخرج، هنا هي قاعدة تهدم بيتها وقاعدة تهدم وتعصي ربها. ما بترجع للقانون، حتى ما بترجع للقانون، هو بيكون كذا يعني عمل عشوائي كذا، يعني بس أبغى لقيت شغل كلهم قاعد يشتغلوا أشتغل أنا كمان، في زيادة دخل ما فيها شيء، زيادة خير خيرين. أنا اللي ما يعني ما أشجعه إنه المرأة هي تخرج وتهمل في بيتها وأولادها وفي نفسها. شكرا الأستاذة جواهر من لندن. الكلام كثير بس لو الواحد على مداخلتك. أما أتوجه بالشكر الجزيل للدكتور حسن سلمان في 30 ثانية نصيحتكم وختام هذه الحلقة. دكتور حسن. والله يا أخي، نحن على كل ما أريد أن أقوله هو أن الالتزام بأحكام الله سبحانه وتعالى جاء لمصالح العباد في العاجل والآجل، وأن أي خروج عن هذه الأحكام الشرعية سيجد الإنسان شقاءه ويجد خسرانه في الدنيا كذلك والآخرة. فما خرج أحد سواء كان على مستوى الأسرة أو على مستوى الحياة الزوجية أو على مستوى حياة المجتمع أو الدولة عن أحكام الله إلا وكان ذلك وبالا عليه في الدنيا والآخرة. وكذلك ننصح الطرفين بقول الله تبارك وتعالى: ولا تنسوا الفضل بينكم. والحياة الزوجية تقوم حقيقة على هذا الميثاق العظيم الذي يقوم على الشراكة ويقوم على التعاون ويقوم على المودة وعلى الرحمة، ولا يقوم بأي شكل من الأشكال على الصراع. يعني فكرة الصراع وما ينادي به الآن الغرب بالمنظومة الأنثوية، وكأن هنالك جبهة للرجال وجبهة أخرى للنساء وصراع محتدم ما بين هذين المكونين، الله سبحانه وتعالى خصوصا منظومة الأسرة ما تركها مطلقا لخطورتها. يعني ما فصله الله سبحانه وتعالى في مجال الأسرة لم يفصله في كثير من المجالات. يعني مثلا على مستوى الدولة هنالك مساحات واسعة لأن يجتهد المسلمون في آلياتها وأداء. أما نظام الأسرة على وجه التحديد باعتبارها النواة الأساسية لمنظومة المجتمع المسلم، فإن الإسلام فصلها تفصيلا بدءا من
الزواج ومرورا بالحياة الزوجية، وإذا حصلت الخلافات ما بين المرأة والرجل كيف ينظم عملية الطلاق وعملية الحضانة وعملية العدة وعملية النفقة، كل ذلك تجده أكثر ما فصل في هذا الجانب. النقطة الثانية، هذا المجال وخصوصا مجال الأحوال الشخصية في كل البلدان الأصل فيه أنه يرجع فيه إلى شريعة القوم. يعني الله كلامكم شيخ حسن كلام عظيم وجميل. انتهى الوقت. وحقيقة مستمعي الأكارم أتوجه بالشكر الجزيل إليكم وإلى حسن صبركم واستماعكم، كما أتوجه أيضا بالشكر للأستاذة جواهر عبر الهاتف من خارج الاستديو، والشكر موصول لشيخنا وأستاذنا ودكتورنا الغالي الدكتور حسن سلمان. أسأل الله تعالى أن يتجدد اللقاء بكم وأنتم على خير. وأشكر أيضا المداخلين عبر الهاتف الأستاذ حسني وشيخنا وتاج راسنا أبو الرشيد. أسأل الله تعالى أن يوفقنا وإياكم وأن يلهمنا الصواب. ويسرنا أن نذكر إخواننا المسلمين بقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يأمرون. شكرا لكم وإلى اللقاء. إريتريا يا جارة البحر ويا منارة الجنوب، إريتريا يا درة البحر ويا منارة الجنوب، من أجل عينيك الحزينتين، من أجل عينيك الجميلتين، يأتي زحفنا يأتي زحفنا من أقدس الدروب، من أقدس الدروب. يا وردة يعشقها أحبتي، يا عليك يا جنة عشت بها طفولتي، يا وردة يعشقها أحبتي، يا جنة عشت بها طفولتي، يا جنة عشت بها طفولتي، يا عليك يا أنت يا ضحية الحروب، يا أنت إريتريا يا جارة البحر ويا منارة الجنوب، إريتريا يا درة البحر ويا منارة الجنوب، من أجل عينيك الحزينتين، من أجل عينيك الجميلتين، يأتي زحفنا من أقدس الدروب، من أقدس الدروب.